إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. صل اللهم وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وكل من سار على نهجه واتبع هداه وتمسك بسنته وسلك طريقه ليوم البعث والنشور. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين، وما قل وكفى خير مما كثر وألهى. أيها المسلمون، تحدثنا في اللقاء الماضي عن حقيقة النفس وأوصافها في القرآن الكريم، وتحدثنا عن جانب من تزكية النفس، وبينا أنه من غايات بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي تزكية النفوس وتطهيرها وتربيتها، وبينا ذلك من خلال الآيات الأربع التي نزلت في شأن النبي صلى الله عليه وسلم وبيان وظيفته، بداية من سورة البقرة وختاما بسورة الجمعة، بقول الله جل وعلا: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. فتزكية النفوس وتقويمها وصلاح القلوب وتزكيتها أمر سعى إليه العقلاء والنجباء في مختلف الأمم عبر مختلف العصور والأزمنة، يسعون إلى تربية النفوس، فبذلوا في ذلك وفي سبيل ذلك بذلوا المال لتوفير المناهج والكتب والمعلمين لتهذيب النفوس وإصلاحها. والإسلام العظيم جعل من غايات بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن غايات بعثة جميع الأنبياء والمرسلين ما جاءوا إلا لإصلاح النفوس وتطهيرها، لأن صلاح النفوس فيه صلاح للمجتمع، وفساد النفوس فساد للمجتمعات. وأولاها الله تبارك وتعالى اهتماما في القرآن الكريم، فأقسم الله جل جلاله في صدر سورة الشمس 11 قسما ختاما
ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. وكان من دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. فهناك وسائل عدة لإصلاح النفوس وتربيتها، لتطهير النفوس من أضرانها. أولها وأعظمها هو التوحيد. فهناك فارق بين نفس الموحد وبين غيره، مهما بذلوا وأنفقوا ومهما قدموا من مناهج وكتب لتهذيب هذه الأنفس وتربيتها، لا يفوق أبدا المنهج الذي أنزله العليم الخبير: ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي خلق الإنسان وأنزل له منهجا فيه صلاح حاله في الدنيا ومآله في الآخرة. أسأل الله جل وعلا أن يصلح قلوبنا وأن يطهر نفوسنا من أضرانها. التوحيد هو غاية الغايات، وهو أصل الأصول، وهو أهم عنصر في بناء شخصية الإنسان وصلاح نفسه. لذا نرى في أول نداء إنساني في القرآن الكريم يخاطب الله تبارك وتعالى الناس كافة بأن يعبدوا الله جل وعلا ويوحدوه. فقال تعالى في سورة البقرة: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. وقال تعالى في سورة النساء: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى في سورة الإسراء: قال تعالى في سورة النساء: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال في سورة الإسراء: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقال تعالى في سورة النحل: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وختاما بسورة الذاريات في قول الله جل وعلا وهو يبين الغاية التي من أجلها خلق الإنسان، فيقول ربنا: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. نداء عام وخاص، أمر بالتوحيد الذي هو وظيفة الخلق الذي من أجله خلق الله السماوات والأرض، الذي من أجله أرسل الله الرسل، ومن أجله أنزل الله الكتب، ومن أجله سخر الله تبارك وتعالى السماوات والأرض لخدمة الإنسان ليكون عبدا لله جل وعلا. فإذا ما حقق التوحيد الخالص كان ذلك سببا في تطهير نفسه من أضرانها وتزكيتها، كان تطهيرا لقلبه من الشبهات والشهوات. ونرى في وصايا النبي صلى الله عليه وسلم مرة في صحيح مسلم كما في حديث معاذ بن جبل قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم يوما على حمار، فقال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد؟
حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا. ومرة في حق أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أبا هريرة، تدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ لما كل هذا؟ ليبين النبي صلى الله عليه وسلم حقيقة هذا الأمر ويجليه، لأن فيه صلاح للقلوب وتزكية للنفوس، وهو حق علام الغيوب جل وعلا. تربية الناس على التوحيد الصادق، على التوحيد الخالص من منابعه الصافية بمفهومه الشامل الذي يشمل جميع معاني الحياة ونواحي الحياة، هذا هو الذي يريده ربنا تبارك وتعالى، لا التوحيد الذي يوافق هوى النفوس في جانب من الجوانب ثم نترك غير ذلك. فالتوحيد مفهوم شامل يشمل كل مناحي الحياة. فإذا ما عرفنا معنى لا إله إلا الله محمد رسول الله، وتعرفنا على شروطها، وعرفنا ما هي مقتضيات هذه الكلمة، فمن مقتضيات كلمة لا إله إلا الله أولا حق الله على خلقه، أن تعلم أنك ما خلقت إلا لتكون عبدا لقيوم السماوات والأرض، أن تعلم أنه ما من عمل يوافق رضا الله جل وعلا إلا وهو من مقتضيات التوحيد، أن تعلم أنه ما من عمل ظاهر أو باطن وفيه رضا الله تبارك وتعالى إلا وهو عبادة. كما قال شيخ الإسلام ابن تيمية: العبادة اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. كل ما يحبه الله جل وعلا من قول وعمل ظاهر أو باطن فهو لله جل وعلا عبادة بشرطين اثنين: أن تحقق النية عند هذا العمل، وأن يكون هذا العمل موافقا لهدي سيد النبيين صلى الله عليه وسلم. أن تعلم أن من مقتضيات التوحيد إلقاؤك السلام على غيرك، أن تعلم أنه من مقتضيات التوحيد إحسانك إلى جارك، أن تعلم أنه من مقتضيات التوحيد إكرامك لضيفك، أن تعلم أنه من مقتضيات التوحيد برك بوالديك، أن تعلم أنه من مقتضيات التوحيد توقير الكبير وأن ترحم الصغير. فالتوحيد معنى شامل يشمل كل هذه المظاهر. فكيف بأناس يقرون لله بالوحدانية ولنبيه صلى الله عليه وسلم بالرسالة، يرفعون السبابة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولن ترى ذلك مترجما في حياتهم. ترى انفصاما شديدا بين أخلاقهم وما يدينون لله به، ترى انفصاما شديدا. كيف له أن يصلي الخمس وهو عاق لوالديه؟ كيف له أن يقر لله بالتوحيد وهو يؤذي الآخرين؟ كيف يقر لله بالتوحيد وهو لا يتعرف على أخلاق ولا معاملات سيد النبيين صلى الله عليه وسلم؟
المعاني في نفوس أبنائنا حتى يتربوا على العقيدة الصادقة الصافية من منابعها الصافية من القرآن والسنة، كما علم النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه. مرة يسأل معاذا، ومرة يسأل أبا هريرة، ومرة يركب خلفه ابن عباس رضي الله عنه، فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: يا غلام، إني أعلمك كلمات. أول ما يعلمه، أول ما يلقنه التوحيد، يلقنه العقيدة الصحيحة، يلقنه كيف يعرف الله. يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وأن الأمة لو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. كم مرة ركب معك ولدك في السيارة، وكم مرة اصطحبته في الطريق، وكم من المرات لقنته درسا في التوحيد، كم من المرات حدثته عن ربه، كم من المرات قلت له: يا بني اتق الله، كم من المرات قلنا له: يا بني احفظ الله يحفظك، كم من المرات قلنا لأبنائنا: واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك. ليتربى أبناؤنا على العز والمجد، ليتربوا على الخوف من الله وحده لا الخوف من غيره. هكذا كان حبيبكم صلى الله عليه وسلم يربي النفوس ويزكيها، يبني الشخصيات، حتى يرسل سعد بن معاذ يوما ربعي بن عامر ليدخل على رستم قائد جيوش الفرس، فيلقنه درسا عظيما في كلمات قلائل تحتاج إلى لقاءات متعددة. يدخل ربعي بثياب صفيقة على فرس قصيرة إلى كرسي رستم، ويربط بالفرس في إحدى النمارق، ومعه سيفه، ويدخل عليه حتى هابه رستم، فقال له بلفظ العظمة: من أنتم؟ وهو رجل واحد. قال له ربعي: نحن قوم ابتعثنا الله لنخرج العباد من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى سعة الدنيا والآخرة، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. والله ما حمله على هذا إلا أن التوحيد تغلغل في أعماق قلبه، فجعله لا يهاب أحدا من دون الله، وألقى الله جل وعلا بالمهابة في قلوب الأعداء بسبب أن الإيمان قد تمكن من القلوب، فجعل الله لهم مكانة وجعل لهم هيبة، لأنهم تربوا على ذلك منذ أن أقروا لله بالوحدانية ولنبيه بالرسالة.
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا بحبه، وأن يحيينا على توحيده، وأن يتوفنا على التوحيد، وأن يحشرنا في زمرة الموحدين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، أو كما قال استغفر الله. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، إن التوحيد سبيل لتزكية النفوس، بل هو السبيل الأول لإصلاح النفوس والقلوب، هو السبيل إلى بناء الشخصية الإنسانية التي إذا رؤيت في أي مكان تعرف ويشار إليها بالبنان. التوحيد هو الذي رفع العرب قديما من كونهم رعاة للغنم إلى سادة وقادة للأمم. والله ما نالوا ذلك بكثرة مال، ولا بكثرة عدد، ولا بكثرة عتاد، إنما نالوا هذه المكانة بتوحيدهم لرب الأرض والسماء، لأنهم حققوا التوحيد وعاشوا له ودعوا الناس إليه، فجعلهم الله تبارك وتعالى سادة وقادة يهابون من القاصي والداني. هو الذي رفع بلال الحبشي، والتوحيد هو الذي رفع صهيب الرومي، هو الذي قضى على كل سبل الفساد في الأرض، هو الذي أصلح النفوس والقلوب. أسأل الله تبارك وتعالى أن يصلح قلوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت على الحق أقدامنا. اللهم إنا نسألك توحيدا خالصا، وإيمانا صادقا، وعملا صالحا، ودعاء مستجابا. اللهم احفظ هذا البلد وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذا البلد وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ اليمن وأهلها يا رب العالمين. اللهم فرج الكرب عنهم وعن جميع المكروبين. اللهم احفظ جميع بلاد المسلمين من كل مكروه وسوء. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فوفقه لكل خير يا رب العالمين، ومن أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فاجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا يا حي يا قيوم. اللهم وفق أمير البلاد لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم خذ بناصيته للبر والتقوى، وارزقه البطانة الصالحة الناصحة التي تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. وأقم الصلاة.